هضرنا على le rendement تاع الماتش تاع اليوم en général. Bon، الحمد لله، كان ماتش شوية صعيب. كنا رابحين 1-0، عاود ايغاليزاو لنا، ماشي سهله، mais الحمد لله جيرينا الماتش bien، كونسونطرينا bien، ولينا في الماتش الحمد لله. تاني نشكر تاني trois les entraîneurs يديروا فيها ثقه، نشكر تاني بزاف l'entraîneur بيكيماش parce que بالخدمة تاعها اللي راني وصلت كيما هكا باش نكونوا en forme في هذا الماتش، وان شاء الله من القدام ان شاء الله يكون فيها خير ان شاء الله. نحكي على la prestation تاع كمال اليوم، il a sauvé une pénalty، دار un grand match. الحمد لله، ماشي grand match grand match، جيريناها هذه.